اهلا بيكم في فيديو جديد على قناة توب 5. واللي اول مرة يشوفنا، احنا قناة متخصصة في ترشيحات الافلام. اشترك فيها وفعل الجرس واستنى كل جديد. نتفليكس بتعتبر من اكبر المنصات شهرة وشعبية في العالم، وفي العالم العربي خصوصا. المنصة اللي ظهرت لأول مرة سنة 97 كخدمة تأجير أفلام ومسلسلات، بس بعد كده اتحولت لبث مباشر طول اليوم ومن أي مكان في العالم. وما اكتفتش بكده بس، لأ دي بقت أكبر منتج للأفلام في العالم دلوقتي. عشان كده ناس كتير ممكن تفتكر ان اكتر 5 افلام مشاهدة في تاريخ نتفليكس كانت من فترات كبيرة، بس الحقيقة ان اعلى ارقام كانت لافلام في اخر 5 سنين، وخصوصا فترة الحظر بتاع الكورونا والشغل من البيت. دي كانت ارقام نتفليكس فيها خرافية. احنا النهاردة جبنا لكم قائمة باكتر 5 افلام مشاهدة في تاريخ نتفليكس، ويلا بينا نبدأ. في المركز الخامس ب 253 مليون و870 ألف ساعة مشاهدة بيجي فيلم من إنتاج 2022. فيلم مبني على أحداث رواية بنفس اسم الفيلم، صدرت سنة 2009. الفيلم من بطولة كريس إيفنز ورايان جوسلينج وأنا دي أرمز. فيلم أكشن بيحكي عن عميل سري بيقوم بعمليات قتل سرية تبع CIA، ملقب بكوده في الشغل، ملقب بكود 6. بعد ما فضل 18 سنة شغال معاهم، بيكتشف فساد رئيسه في الشغل ومعلومات خطيرة جدا، وده بيخلي CIA تعين العميل المجنون لويد هانز عشان خاطر يتخلص من 6 ده ويتخلص من الأدلة اللي معاه. يا ترى مين اللي هينتصر؟ ده اللي هنشوفه في أحداث الفيلم. في المركز الرابع ب 279 مليون و740 ألف ساعة مشاهدة بيجي الجزء الثاني من فيلم الجريمة والغموض نايفز اوت. بعد نجاح الجزء الأول من بطولة دانيال كريج، بيرجع تاني بنوا بلانك عشان يحقق في 2022 في جريمة قتل حصلت بعد لما جات له دعوة من شخص غريب الأطوار جدا إنه يقضي أجازة مع قائمة أفراد اللي هم أصلا أصحابه على جزيرة الراجل ده في اليونان. وفي أثناء احتفالهم في أول يوم ليهم في الجزيرة، بيتعرض واحد منهم للقتل في ظروف غامضة، عشان يبدأ بنوا بلانك في التحقيقات عشان يكتشف مين القاتل الحقيقي وليه أصلا سر الدعوة الغريبة على الجزيرة دي من أساسه. في المركز الثالث ب 282 مليون و20 ألف ساعة مشاهدة بيجي الفيلم الوحيد اللي معانا في قائمة النهاردة، هو فيلم رعب. فيلم من إنتاج 2018 من بطولة ساندرا بوليك. الفيلم بيحكي عن وقت العالم كله فيه بقى بينتحر الناس فيها بشكل مخيف جدا، مجرد ان هم اول لما بيبصوا لأي مكان مفتوح يبدأوا ينتحروا بأشكال غريبة جدا. وده بيخلي مالوري وأولادها الاتنين ان هم يستخدموا الوسيلة الوحيدة اللي بتخلي الإنسان ينجي من الانتحار ده، هو انهم يغموا عينيهم ويبدأوا يهربوا من المخلوقات دي من مكان لمكان تاني عشان يبعدوا عن الشر ده بأي طريقة. يا ترى هيقدروا يهربوا لإمتى وهيروحوا لفين وإيه المرض الغريب ده أصلا؟ ده اللي هتعرفه في أحداث الفيلم. في المركز التاني ب 359 مليون و790 ألف ساعة مشاهدة بيجي الفيلم اللي من إنتاج 2021، اللي بيحكي عن عالم الفلك المجهول راندل مندي اللي بيقوم بدوره ليوناردو دي كابري، اللي بيكتشف مع طالبة دكتوراه في فريقه إن في جسم غريب بيحتمل بنسبة 100% إنه هيضرب الأرض في خلال 6 شهور. عشان كده بيبدأ يصعد الموضوع لرئيسة الولايات المتحدة اللي ما بتصدقش كلامه، عشان بعدها بيطلع يعمل حملة في الإعلام عن الموضوع دي، والناس تاخده بهزار وسخرية رهيبة. الفيلم في إطار كوميدي بس بيوصل رسائل مهمة جدا عن الإعلام وإزاي أصلا الإعلام والسوشيال ميديا بيتعاملوا مع الأخبار وبيتعاملوا مع الناس عموما. فيلم حلو جدا وقدر بيه ليوناردو دي كابري إنه يفوز بالأوسكار. يا ترى بقى المذنب ده هيضرب الأرض ولا مش هيضربها؟ ده اللي هنعرفه في أحداث الفيلم. في المركز الأول الفيلم الأكثر مشاهدة على منصة نتفليكس من أول إنشائها لحد دلوقتي ب 364 مليون و20 ألف ساعة مشاهدة. فيلم أكشن في إطار كوميدي من إنتاج 2021 بيحكي عن أعظم محتال في العالم والمطلوب الأول من الانتربول نولان بوث، اللي بيتعرض عليه مبلغ 300 مليون دولار للي يقدر يجمع كنز من كنوز الملكة كليوباترا مكون من 3 بيضات ذهب. الأولى موجودة في متحف، والتانية موجودة مع تاجر سلاح كبير جدا وغني، والتالتة مكانها مش معروف. بس واضح ان هو ما كانش الوحيد اللي بيدور على الكنز ده، لانه قبل ما يسرق اول واحدة اتسرقت واتقبض عليه من انتربول، ومبقاش قدام الانتربول دلوقتي غير انهم يتعاونوا معاه عشان يعرفوا مين اللي بيسبقه وازاي يمسكوه. لو ترشيحاتنا عجبتكم اعمل لايك للفيديو واكتب لنا رأيك في الكومنتات،
ولو لسه مش مشترك في القناة اشترك وفعل الجرس واستنى كل جديد. خلص الكلام. سلام.